أهلا بكم أصدقائي الأعزاء، بالأمل تستمر الحياة، بالأمل تقدر تكسر كل القيود وتتخطى كل الأعقاب. هو ده شعر صديقتنا الجميلة بسبب حادث تعرضت ليه. فقدت صديقتنا الجميلة سقاياها الاتنين. بإرادة قوية بتعيش صديقتنا الجميلة حياتها، بتتحدى الأعاقة، بتتحدى كل صعب. صديقتنا الجميلة بتستخدم ايديها بتحركاتها بدلا من سقايا، وبإرادة قوية بتعيش حياتها رغم آلامها ومعاناتها. بقوة إرادتها وعزيمتها بتتحدى أعاقتها وتواجه كل صعب بكل شجاعة وعزيمة أسرها.